بالنسبة لهذا الجزء الثاني من التمرين 5 هنا غنحاولو ندرسو التفريغ ديال المكتف عبر الدورات التالية. إذا غناخدو المكتف اللي كان مشحون وغادي نفرغوه في واحد المصباح اللي ديال الواو من آلة التصوير اللي مثلنا هنا بالمقاومة ار بريم. اللي عطانا في المعطيات هو أن في التفريغ ديال المكتف التوتر ما بين المربوطين ديالو كيحقق العلاقة اس كتساوي 360 اكسبونسيون موان تي على طو بريم، مع طو بريم هي ثالثة الزمان. وقالوا لنا بأن عند اللحظة تي كتساوي 2 ملي سكوند كيصبح التوتر ما بين المربوطين المختلف هو 132.45. مطلوب منا أننا نحددو قيمة المقاومة ار بريم ديال هذا المصباح ديال الواميط. إذا اللي عندنا حنا عندنا هاد العلاقة هادي اس سي، لأن ار بريم غتكون مخبعة في طو. إذا اس سي كتساوي لنا 360 اكسبونسيون موان تي على طو بريم. إذا ار طو بريم هي ار بريم في سي، إذا كتساوي لنا 360 اكسبونسيون موان تي على ار بريم في سي. إذا هاد ار بريم نحاولو نخرجوها، بما أنها داخل الاكسبونسيال خصنا نعزلو الاكسبونسيال بوحدو وعاد نديرو الآلان. قبل غنطبقو الشروط ديالها. عندها تاي كتساوي 2 ملي سكوند، قلنا التوتر شحال قالوا لنا لدينا اس سي كتساوي لنا 132.45. إذا نحاولو نعوضو هادوك جوج في المعادلة العلاقة. إذا التوتر اس سي غيكون هو 132.45. إذا كانت تاي هي 2 ملي سكوند يعني كتساوي 360 اكسبونسيال ناقص 2 10 أس ناقص 3 مقسومة على ار بريم في سي. إذا الآن نحاول باش نحيد اكسبونسيال نحاول نعزلو بوحدو. إذا 132.45 على 360 كيساوي لنا اكسبونسيال موان 2 10 أس ناقص 3 على ار بريم في سي. الآن ندخل الآلان على الطرفين المتساويين. إذا الآلان ديال 132.45 على 360 كيساوي لنا ناقص 2 10 أس ناقص 3 مقسوم على ار بريم في سي. إذا كنفتح ار بريم نطلع الفوق ونقسم على الان. إذا ار بريم غتجي لهنا الفوق غتساوي لنا ناقص 2 10 أس ناقص 3 على سي مضروب في هادشي محطوطات هو الان ديال 132.45 على 360. تطبيق عددي ار بريم كتساوي لنا ناقص 2 10 أس ناقص 3 على الساعة المكتف شفنا بأنها هي 100 ميكروفاراد 110 أس ناقص 6 في الآلان ديال 132.45 على 360. كنتيجة كنلقاو بأن ار بريم كتساوي لنا 20 أوم.